بغيت نديكم معايا للشينوا. انا في واحد المحل ديال الشينوا، C&T. عرفتي راه كتحسي براسك في كوريا ولا في تايلاند ولا في شي الشينوا. وعجبوني هاد les thés، regardez، واجدين مصوبين، هوم jojoba tea، كتهزي غير معلقه وتخوي عليها الماء سخون. هادي عاوتاني مصوب هاد les fruits، المهم انا اللي فهمتها الحامض، الليمون، des thés واجدين. عرفتي عندهم داكشي زوين صراحه، عجبني. كاين le thé matcha مشتت، اللي كيعجبو le thé matcha عندهم زوين. عندهم بزاف د الحوايج، ولكن فاش زابلينها في les produits هكا بحال هادشي، هاد les produits ديالهم، عرفتي يعميه واش كاتبين شي langue من غير الشينويه. اللي فهمت هو انه hair mask، صافي هادشي اللي فهمت. اما تبغي تفهمي شنو كاين وباش مصايب، سيري قراي الشينويه الا بغيتي تفهمي هادشي. المهم هذا دايرين فيه promotion، masque ديال الشعر، ولكن ما خديتوش حيت ما فهمتش شنو فيه. فهمت حتى من les messages اللي كيديروا وسط من ال magasin، كيديروا ميساجات بالشينويه. فهمت بحال درب عمر، marché ديال درب عمر، ديك قصريه الشينوا. هانتوما قالوا لي ما تخيليش راسك في الشينوا. الناس اللي خدامين كلهم شينويين. تخيلي راسك سافرتي وجيتي، والله العظيم. المهم انا كناخذ من عندهم les nouilles، خديتهم هادو زوينين. خديت واحد البانكيك واجد، غير كتميلونجيه. صافي، على ما قالوا لي حتى ال poisson عندهم زوين congelé. نقرب الى لقيت les sardines ناخذهم. مشيت الماكسي ما لقيتهمش حدايا. sinon عندهم الحوت fraîche، كاين الحوت fraîche. Les produits ديال الشينوا vraiment، ها كلشي مكتوب الشينوا، كيجيبوا لهم les produits ديالهم. هاد الكيكه الخاويه، عمركم دقتوا هاد الكيكه؟ عرفتي الكيكه بحال ما كتاكلي والو، كيكة خاويه. هذا تا هو واجد، والله الا زوين هذا، نبغي ندير به شي كيك شي مره. قيلا غندي معايا شي واحد دابا. Pardon، لا فيه la crème، صحابني مخاوي، فيه la crème. زوين، 7 دولار، زوين. المهم هذا كيك خاوي بحال ما كتاكلي والو، واخا تاكليها كاملة بوحدك تحسي بكرشك باقا خاويه. عندهم حتى المعانات وال congelé خلاص. كل مرة كنجرب شي حاجة جديده، كنقرا غير. المهم اهم حاجة تكون poisson وكناخذ. هذا ما كاين. هانتوما دايرين هاد ال mix واجد، غير هز ال mix ديالك وحطو، داير ليه 9 دولار. هما عفاريت في الاثمنه. المهم صافي هادشي اللي كاين. Les nouilles là-bas congelées. عاوتاني هنايا ال maïs. هذا اشنو؟ beignets chinois، ديالاش؟ الله اعلم. هذا مسمن الملاوي ولا بحال الملاوي ديالنا، 1 دولار. هادي واقيلا les épinards، les épinards، ها ماشي مقردين، surgelés، épinards déjà hachés. نزيد طيبي. والله الا عندهم داكشي، هادشي لا حرام. حتى الدجاج ديالهم ما تنقربش جهته، ولهيها كاين الحوت. والله العظيم الا تحسب راسك. عندهم هاد القمح وهذاك ال sésame كحل، كيف ديال الماتشا زوين. وهذه هي اللي قلت لكم، بانكيك واجده. سمحوا لي.